وأنا شو رح أستفيد من الموضوع إن شاء الله؟ تكون صداقة جديدة، رح تصير صديقي أنا، فشو رأيك؟ طيب ليش لا؟ أول إشي رح أسويه إني أقص لك شعراتك وأعمل لك تسريحة جديدة حلوة. ماشي خدي راحتك. ويلا هلأ تعال، صار الوقت بإننا نشتري لك ملابس جديدة على الموضة. يلا يا زورو، قيس الملابس اللي اخترناها عشان نشوف انه اكتر اشي مناسبك، واللي بيناسبك رح نشتريه. ماشي يا آسا. اللبس الأولى. ايه يعني هي حلوة بس بحس في أحلى. جرب اللبس التاني تا نشوف. اللبسة التانية. واو كتير حلوة، لابقتلك كتير كمان. أتوقع إنه هاي اللبسة لازم إحنا أكيد نشتريها. اللبسة الثالثة. واو الألوان الصراحة كتير حلوات، لابقتلك كتير كتير، وهاي اللبسة أكيد برضو رح نشتريها. اللبسة الأخيرة. واو حلوة كتير كتير حلوة كمان، ممتازة. بعد هذا اليوم الطويل جوعت كتير الصراحة. تعالي يا زورو نشتري لنا لقمة اشي من السوبر ماركت. يم يم يم. والله السندويشات هون شكلهن كتير كتير زاكي. زورو وين رحت؟ تعالي نشتري عصير يا آسا نبل في ريقنا. والله أنا عطشانة، بدي شوكو بالشوكولاتة يكون سخن. شوكو بالشوكولاتة، شوكو بالشوكولاتة، شوكو بالشوكولاتة. أي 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 أي. زورو أنت منيح؟ صار لك إشي؟ إيه لا ما صار في إشي، أنا منيح. واو عيون زورو كتير كتير حلوين، طلعوا كبار كتير ولونهن كتير مميز. واو مين هذا الشاب اللي كأنه ممثل مشهور؟ واو ما أحلاه. واو شاب أحلامي هو أمامي الآن. لو سمحت ايش What the heck؟ استغفر الله، ايش حطني بين هدول انا؟ هدول الحقيرات حاطين عينهن على زورو بعد ما انا زبطته. زورو الي انا. انقلعن. مع السلامة يا زورو، بشوفك بكرة كمان مرة إن شاء الله. سلام. يلا سلام يا آسا. عزة مش هاي آسا؟ بس مين هذا الشاب اللي معها؟ خليني أروح أشوف. آسا؟ إيه ثريا؟ مين هو هذا الشاب اللي معاكي اللي كتير كتير حلو يا آسا؟ مين هو هذا؟ شو ما عرفتي مين هو يا ثريا؟ معقول؟ يعني هو الصراحة مستحيل يكون شاب بهالجمال مارك علي وأنا شايفته من قبل وأنا مش متذكرته، مستحيل. مرحبا، ممكن تعرفني مين انت يا حلو؟ أنا اسمي ثريا. تتذكري يا حبيبتي الشاب اللي اسمه زورو اللي ضليتي تحكي عنه مو حلو وبعدين طلب منك رقمك وانت رفضتيه وذليتيه، بتتذكريه؟ منك يا آسا، شو بدنا فيه هذا هلا انت جايبتي لنا سيرته؟ إيه والله أنا حبيت أجيب لك سيرته لأنه هو هلا واقف قدامك، شو رأيك؟ يعني هلا انت من كل عقلك بدك مني اصدق انه هذا الشاب الوسيم اللي كأنه ممثل طالع من السينما بدك تحكي لي انه هو نفسه زورو النادل اللي بيشتغل بمطعمنا؟ يعني كذبة كذبة بتتصدق. يلا وين كنت يا سيد زورو؟ طول اليوم وانا بدور عليك، مشغل بالي عليك كثير، وين رحت؟ سيد زورو؟ هذا طلع سيد زورو كمان. okay خليني اعرفكن عن نفسي من اول وجديد. انا بكون زورو دافنشي وانا صاحب المطعم. حبيت اتنكر واشتغل بالمطعم تبعي على شكل نادل فقير عشان اراقب زبايني واراقب الموظفين تبعوني واشوف كيف المطعم شغال. والصراحة الطريقة اللي انا اتبعتها اكتشفت من وراها اشياء كتير. اكتشفت انه اغلب الموظفين اللي بمطعمي بهمهم المنظر والشكل، اذا كان الشخص شكله حلو فهم رح يتعاملوا معه بشكل منيح، واذا ما كان ملبي طلباتهم بالجمال رح يسحبوا عليه ويعاملوه بطريقة سيئة. وهذا الاشي عاطل كتير، وكل حدا بشوف منه هذا الاشي رح اخصم من راتبه، وانتي اولهم يا ثريا. لا لا أرجوك، أنا ما كنت أعرف إنه أنت الرئيس، لو كنت أعرف إنه أنت الرئيس كان ما تعاملت معك بهاي الطريقة، أرجوك سامحني وما تخصم من راتبي أرجوك. أما أنت يا آسا لو تعرفي قد إيه أنا انبهرت فيك الصراحة، أنت أروع وأفضل بنت شفتها بحياتي. قضيت معاكي يوم الصراحة يوم من العمر، كان أحلى أيام حياتي برضو. بتمنى إنه أنا وياكي بالمستقبل نصير نلتقي كتير وتصير علاقتنا أقوى وأقوى، لأني أنا الصراحة أعجبت فيكي كتير يا آسا، والله إنها طيبة قلبك بهرتني كتير. طيب وأنا ما بدكم ترجعوا لي خصوماتي؟ بدي مصرياتي. بتمنى إنه أنا وياكي بالمستقبل تكون رابطة بيناتنا قوية ونتزوج. فظر، مش معقول آسا تتزوج شخص غني كتير وعنده مطاعم وعنده سيارة لامبورجيني وحلو كتير كأنه ممثل سينما، وأنا أطلع ولا إشي. مش معقول، أنا كنت أتمنى هاي الأشياء وهي ما كانت تتمناها، أنا بستحقها أكتر منها. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I missed.